شقد بيدك؟ 3. العب. اكو واحد يقول لك القوميين مش شيوعيين خربوا العراق، ما باقيين على الحكم الملكي، مو احسن؟ من انتخبت؟ جعفر انتخبته. ليش ما اشتغلتها وانت قبل ان تكون عميد كليه فنون جميلة؟ ليش اشتغلتها بفترة كنت تجامل علي الاديب لان كان وزير تعليم عالي وتوجهه ديني؟ يعني تصير زعلني وياك ما باور؟ لا اكو رجال ما يخاف من مرته، يعني هذا مو رجال. ماذا تقول لرجل دين اعتلى خشبه المسرح الوطني في احدى المناسبات وقال اخاطبكم من هذا المكان النجس؟ هذا الجواب دبلوماسي وجوابك لا ما مقنع. شنو يبكي المهدي؟ الوالد اذاني كثير وموت عبد الناصر. شفت؟ من قلت لك ادومن باو.